راه الديوانه شدت، راه كنا كناكلوا من الديوانه، راه اخر كيجيب 50 30 الف فرنك في النهار، راه مي شد الديوانه، راه بنادم دار كيسعى من عذور يعطي راسو البحر، يهاجر يجي في راسو. راه بزاف هذا العام، راه شي يجي في راسو، شي كلا باستيه مات، راه بزاف ما داروا معامل، ما داروا الملقول هنا في المغرب، راه ضايعين، ضايع الشعب، ضايع ضايع، لا ما عندك ما دير. انا عندي العيل ديالي عنده 10 سنين، ها هو من البارح في 4 د العشية، انا كنت خدامه ما خرجت حتى 8، مني جيت من 8 وانا بايته هنايا كنقلب عليها هو ما كاينش. ها هي المراة دابا خرجت من الداخل قالت لك العيل عنده 5 سنين، الرجل ديالو مقطوعة، ما عرفوش شنو اللي ضربوه، الرجل ديالو مقطوعة وهو مسيب، شكون داها فيه؟ البحر عامر برقعه، قاعد كيطحن في الدراري بالتينيس وبسيالة الدموع. انا كنت بيت تمك، دخلت البارح من المغرب بيت تمك وكانوا كيضربونا، فهمتي؟ عطاونا يعني مواطنين مغاربة هم اللي كانوا تماك، هما اللي عطاونا يعني الحوايج، بدلنا بهم، كنا مفزكين. هدوا علينا، كانوا ماشي ضربونا ولكن مشينا كنجريو. دابا هما شبرني من هنايا ونقاني قال لي لا تحرك من هنايا نمو. ها؟ مخزن اسبانيو. قال لك تحرك من مك؟ قال لي تحرك وخرج في حالك هيدا، وكان ماشي ضربني، فهمت؟ وانا كنسلت له. خدمة ما كايناش اخاي ديالي، كتشوفوا راسنا والله العظيم بالله ضايعين هنا في هذا المغرب بالله العظيم. يعني ما كاين حتى شي حل. يعني المعامل في المنطقة او محيدوهم، تطوان كاملة شحال د المعامل كانوا فيها، دابا حتى شي معمل، يعني حتى شي بدن، يعني ويعني من كاش يعني يكون ما عندهمش شي حل يعني يديروه لنا، وكاين الحل ولكن تريد كاستي اخو الله يحسن لهم، فهمت؟ سدوا الديوانه، حيدوا لنا الفراسة، وبقى بنادم pauvre كيسيب راسو من البحر، فهمت؟ بنادم كيغامر parti mais يفتحوا هادشي هذا، بنادم كيغامر براسو كيدخل يسيب راسو. ميتسنى هادي حتى في واد البلباله وقعت ضروري، فهمت؟ ها هي في النهار فتحوا لنا على النهار في نداق وتطوان مضياق كاملين خوا عمي ديالي، ما بقى حتى شي واحد. اما اذا فتحوا خلاو عا شي سيمانه اخرى المغرب عا خوا ما يخليو حتى شي واحد. علاش؟ حيت ماشي كرهان في الوطن ولا الخاوه ديالكم نجبرنا حنايا فايس الظروف موفرين لنا فرص الشغل، فهمتي؟ ما نجيش انا نغامر براسي باش غندخل. السلاح كلشي كيضرب، كلشي ياخذ بومبا كطرطق فيك، غتسيب راسك ما عرفتش راسك واش غتعيش ولا والو، فهمتي؟